اسمي الدكتورة مريم العوضي، استشاري الطب النفسي. خلصت من كلية الطب بالكويت ودرست بكالوريوس طب وجراحة، وبعدها التحقت في جامعة أوتوا في كندا، تخصصت في الطب النفسي، وبعدها سويت التخصص النادر اللي هو في الصحة النفسية للمرأة. وهذا شيء اخترته بناء على أنه فعلاً تخصص مو موجود بالكويت وما عندنا أحد متخصص فيه، فكنت أنا أول واحدة أني أدخل هالمجال. بعد ما رجعت الحمد لله أنا أدرس حالياً في جامعة الكويت كلية الطب قسم الطب النفسي، زائد أن عندي شغلي الخاص في عيادتي الخاصة. والحمد لله بالفترة الأخيرة شفت أن هذا التخصص فعلاً فاد شريحة كبيرة من النساء في مجتمعنا، لأن ما كان في التفات وايد حق الصحة النفسية للمرأة. والحمد لله هذا شيء إحنا مستمرين في السنة السادسة الحين في عيادتي الخاصة. From the beginning أبي أعرف ليش اخترتي السايكايتري أو سايكولوجي أساساً and then شمعنا women's health or mental health. Women's mental health. Yeah. Okay. So psychiatry is different than psychology. عرفتي؟ psychiatry احنا نتخصص من بعد ما ندش كلية الطب، نخلص بكالوريوس طب وجراحة، يعني حالة اللي يتخصص جراحة ولا dermatology كلنا نفس الشهادة أول شيء. بعدين we have the choice of specialization. لما نكون في كلية الطب we have a chance أو يعني عندنا فرصة أن نسوي rotation في كل المجالات تقريباً، منهم الطب النفسي. ويعني شيء غريب إنه يمكن لأن الاستجمة حتى حقنا إحنا كطلبة طب وايد عالية، لدرجة إن أول يوم لي بالروتيشن هذا أنا كلمت ربعي وقلت لهم خلينا نمشي مع بعض وإحنا داشين من خوفي. يعني تخيلي أي مستشفى ثانية الأميري ومبارك شيء تدخلينها بكل ثقة بدون خوف، إلا مستشفى الطب النفسي. وقعدت هناك 6 weeks هذا الروتيشن. أتذكر إنه يعني دخلت بفكرة وطلعت بفكرة بالضبط العكس. يعني قلت إنه هذا مجال وايد ألاقي نفسي فيه، لأن أول شيء مو وايد عندنا ناس متخصصة فيه، يعني محتاجين كويتيين يعني بالأحرى. وغير كذي مجال وايد مميز، يعني تفهمين مريضك وتعالجينه بدون ما تجيسينه. يعني أنت متخيلة إيش كثر يعني إنك أكثر مجال بالطب كله المريض يكون open ووايد يعني معرض ويخلي نفسه very vulnerable، هو مع السايكايترست ماله أكثر من طبيب القلب ولا الجراح. فوايد حسيت إن العلاقة مميزة، عرفت شلون؟ ويعني كنت أتمنى إني يكون عندي الشانس إني فعلاً أدخل هالمجال. فعشان كذي الحمد لله عقب ما خلصت من كلية الطب، وقتها ما كان في تخصص بالكويت حق الطب النفسي، فقدمت في كندا وانقبلت الحمد لله. فيعني هذه كانت عندي رغبة من أول ما تخرجت من كلية الطب وأنا عارفة. أنا ما أدري شنو مسمياتهم بالعربي، بس شنو الفرق بين السايكايترست والسايكولوجيست؟ أقول لك، السايكايترست بالعربي هو استشاري أو تخصص في الطب النفسي، أوكي؟ الثاني علم نفس، يصير اختصاصي أو أخصائي علم نفس. فالفرق هي فكرة كلمة الطب النفسي أو كلمة علم النفس. اللي متخصص في علم النفس يدرس سايكولوجي من عقب الثانوية، فهي كلية ثانية مختلفة وتعتبر أصلاً من كليات الأدبية. عرفتي؟ الطب لا، مثل ما قلنا أن تخلصين طب وجراحة بعدين تتخصصين في الطب النفسي. وبشكل بسيط جدا الطبيب النفسي هو اللي يقدر يصرف أدوية خلينا نقول، والأخصائي النفسي اللي يعالج أكثر بالجلسات وبالكلام أكثر. عرفتي؟ فحتى بالبراكتس ما لهم في اختلاف. واليوم قاعد نشوف يمكن في توجه أكثر حق أبي أسميه alternative medicine، لكن اللي هو الطب البديل أو الناتشرال، كثر الناتشرال، الطريقة الطبيعية، في إنه يقول لك إن أنت مو deficient في pharmaceuticals، أنت you're deficient of يمكن minerals, vitamins، أو ممكن يكون هو trauma experiences اللي لازم يعني محبوسة ولازم تطلع. ف are you at a point اللي تحسين إنه في نوع من الانتجريشن بين هالشغلتين مع الفارماسيوتيكلز ولا لا؟ يعني أنا دائماً I believe إنه خصوصاً في مجالي أنا بالطب النفسي إحنا قاعد نتعامل مع حالات أو أمراض تعتبر شوية مختلفة ومميزة عن الأمراض اللي هي بس جسدية خلينا نقول. أوكي، مع أنه طبعاً المرض النفسي هو مرض يعني هم عضوي، لأن أي عضو اللي تعبان هو المخ، فهو عضو فعلاً. ففي كيمياء وفي دراسات طبعاً إحنا عارفينها، وعشان كذي المجال هذا انبنى عليه. ولكن ما نقدر إن إحنا نكنسل
مثل ما قلتي تجربة الإنسان مثل بالطفولة، العلاقات، فهو يتأثر المرض النفسي بأكثر من جانب غير البيولوجي. يتأثر مثل بالاجتماعي، بالشخصية، بالتجارب. فعمري ما أقدر أقول حق المريض أن هذا الكلام لأنه مو موثق علمياً أو ما له دراسات علمية it doesn't make sense. لا، بس هي المشكلة تصير لما الإنسان يبي يختار يا هذا يا هذا، فتلاقين أنا عشان أدش هالمجال لازم أوقف أدويتي. هذا اللي أنا يعني دائما أقول حق المريض وايد غلط. زين مثل الإنسان اللي قاعد يتعالج حق السكر، يعني ما عندي مشكلة إنه يدخل في specific diet ولا يعني لايف ستايل، بس هل معناته يوقف علاج السكر؟ لا، يعني فهذه هي النقطة. ساعات في ناس كنا يصير عندهم اللي إذا أنت you go the natural approach ما يصير تاخذين دواء، وإذا أنت تاخذين دواء يعني أنت ضد الناتشرال. بالعكس أنا I believe إن الانتجريشن، الكلمة اللي قلتيها is a very important point. هذا ممكن ناخذ منه وهذا ناخذ منه، بس it's not all or nothing ولا black and white. احنا يمكن اليوم لأن في الإكسبوجر وعندنا الإنترنت، صح، وتقدرين تشوفين وتقرين experiences ناس ثانية، صار يعني كان في خوف، بس الحين خلينا نقول يمكن الخوف صار solidified إن pharmaceuticals، أو إذا بلشت آخذ خل أعطيك إياها بالأسلوب العام أكثر، إذا بلشت آخذ هالأشياء راح ينزل زيادة، ولا راح أقضي حياتي على أدوية، فأنا ما أبي أدخل وأتوه بهالمجال. هذا جانب واحد. والجانب الثاني لا، أنا ما فيني شيء، أنا ما في خليني أصير قوية، لا أنا هذا ضعف ولازم أشتغل على نفسي عشان أصير أنا أقوى منه. ترى الإنكار والدنايل جزء من المرض النفسي للأسف. يعني هذا الفرق ما بينه وبين الأمراض اللي هي التقليدية، خلينا نقول مثل مرض القلب ولا السكر ولا الضغط. الإنسان ما عنده صعوبة إنه بسرعة يتقبل، لأن الموضوع واضح وممكن يكون مثل بتحاليل وأشعة. المرض النفسي لأنه شوي أصعب في إنك تثبتينه على ورقة ولا على سكان، فالمريض يصير عنده إنكار وحالة من إن أنا ما فيني شيء، إني أنا ما فيني شيء، غير طبعاً استجمة إني أنا ما أبي أسمى في إن عندي مرض نفسي، ولا أبي أسمى إني أنا مريض نفسي، فيصير في خوف. زين، فبداية المشوار خلينا نقول فكرة إن أدخل الإنترنت وأقرأ وكذي، أوكي ما أقول إنه غلط، بالعكس الإديوكيشن حق المريض هذا شيء وايد مهم، مفروض يعني مو بس الطبيب يسويه، المريض هم يكون عنده مسؤولية. بس شنو هي السورسز وشنو هي يعني المواقع اللي قاعد يدخلها المريض؟ أدخل أنا على فورم وأقرأ تجارب ناس راندم ما أدري شنو باك جراوندهم، ما أدري شنو تاريخهم المرضي، ما أدري إذا عندهم أي مشاكل إدمان whatever it is. يعني أنا اللي قاعد ينحط بالإنترنت ترى بحر. فيعني هم لما المريض يقرأ أو الشخص يقرأ بشكل عام وايد أحسن إنه يستشير أنت شنو المواقع اللي عن هالمرض، شنو المواقع اللي عن هالعلاج. مفروض دور الطبيب إنه يرشد المريض في الأماكن اللي هي evidence based، يعني لها دراسات علمية أثبتت الكلام المكتوب، مو تجارب. يعني عرفتي، لأن أنت عارفة يعني حتى بالطب لما نيجي إحنا أي فارماسيوتيكال أو أي شركة تنتج أي دواء، عمره هذا الشيء ما يصير إلا بعد دراسات فيز 1 2 و 3. إنزين، وليش يسوون كذي؟ هذه أبحاث لازم تكون على عدد معين، يعني لازم الموضوع يكون له evidence ودليل علمي عشان الإنسان يصدق. فلما تدخلين في موضوع إن الإنسان يقرأ ويصدق الكلام، هم ممكن هو قاعد يضيع نفسه بدون ما يحس. احنا تكلمنا من فترة أنا وياك عن البيرن اوت، عن شلون احنا اليوم في واقع العمل اللي صح. موجود أكثر من أي شيء ثاني، لأن ما اختلف شيء. اللي اختلف هو أن قمنا نحط على نفسنا ضغوطات عشان ننجز أكثر، لأن يمكن قمنا نشوف الناس الثانية تنجز وفي بالنا أنه لازم أضغط على نفسي عشان أوصل لمستوى معين، أبي أكون بشهرة معينة، بحالة مادية معينة، فأنا لازم يسمونه الهاسل كلتشر، صح، اللي صار لازم أنا على طول 24 ساعة قاعدة أشتغل، ولا أنا شنو قاعدة أسوي بالضبط، ويوصلنا لمرحلة الاكتئاب، القلق وأشياء ثانية طبعاً أكثر من هذا. اليوم في بيئة العمل تشوفين أن هالشيء زاد؟ ما أقدر أنكر أنه فعلاً في بريشر موجود وفي ضغط، حتى إذا ما كان جاي من الشخص من داخله، من اللي حواليه. زين، إحنا عايشين بوقت وايد سريع، ومع السوشيال ميديا، ومثل ما ذكرنا قبل شوي الإنترنت، وتدخلين وتشوفين غصباً على الإنسان راح يسأل نفسه أنا ويني، راح يسأل نفسه وين ماشي. فشعور إن جني أنا قيمة نفسي تي من الإنجاز، فهمتيني؟ فإذا أنا ما أنجزت كأن أنا ما أكون ساتسفايد ولا راضي عن نفسي. هذا شيء وايد يعني أقدر أقول إن الحين متواجد أكثر من فرضاً من جيل أهلنا،
أوكي، ما كانت الدنيا بهالسرعة، وبنفس الوقت حتى المنافسة ما كانت هالكثر. فمجال العمل 100% يعني هذا الشيء قاعد نشوفه، وإذا فعلاً الإنسان ما سوى له كنترول وايد ممكن يكون له ضرر نفسي وجسدي بعد، مو بس نفسي. المرأة معرضة للشيء هذا أكثر من الرجال. عرفتي شلون؟ لأنه يعني خلينا نقول هي أخذت الدور مال المرأة العاملة، ولكن دورها القديم ما عمره انتهى. دورها التقليدي، خلينا نقول الدور اللي أنت أم، أنت زوجة، أنت مسؤولة عن بيت، أوكي هذا الشيء بيظل معاك لآخر يوم بعمرك. تبين تضيفين عليه دورك كإنسانة عاملة، هذا شيء أنت اخترتي. فطبيعياً إيش بيسوي؟ بيزيد عليها البريشر even more. وهذا طبعاً نتكلم عن فرضاً ليش المرأة العاملة أصلاً معرضة حق الاكتئاب والقلق أكثر من الرجل، لأن في بريشر اجتماعي أسري. غير أنه طبعاً الإنسانة يعني المرأة بشكل عام معرضة للأمراض النفسية، خصوصاً الاكتئاب والقلق أكثر. بس أقدر أقول لك إن المنافسة والضغط اللي هي تواجهه عشان تسوي بالانس وتوازن ما بين حياتها العملية وحياتها برا الشغل، شيء هي قاعد تعاني منه أكثر من الرجل. وهذا الواقع يعني إحنا عايشينه. وتقدرين تسألين أي زميل لك أو شخص معاك بالعمل شنو تجربته هو عقب ما يرجع البيت، وتجربة المرأة لما ترجع البيت زام ثاني يبدأ، شفت ثاني يبدأ. عرفت شلون؟ وهذا ما يعني هذا أتمنى إنه يعني نوصل اليوم اللي فعلاً هالأدوار هذه ما تكون بشكل جداً تقليدي، إن هذا دور المرأة وهذا دور الرجل. المفروض تكون هذا دور الشخص اللي أحسن بهالدور، وهو الشخص اللي يتقن هالدور أكثر. عرفتي شنو قصدي؟ 100% كلامك إنه فعلاً البريشر هذا والضغط اللي إحنا قاعد نشوفه مع سرعة الحياة قاعد يؤدي حق أمراض وتعب نفسي ملحوظ. ممكن هم هذه ستيغما إحنا حاطينها، لأن طول عمرنا ندري، أو أنا بالنسبة لي كأم، إنه ممكن يكون في بالي إن لا حد يدري، لا يقولون إن أنا غير قادرة إني أكون أم حق أولادي. يمكن يأخذون مني عيالي يقولون هذه مينونة، شلون أخلي عيالي معاها؟ فأنا ما أقول حق أحد عشان ما يعني حتى صارت يعني شوي كأنها مسبة عندها كرت بالطب النفسي. صح يعني فما أبي أقول حق أحد، لأن ما أبي الاعتقاد إن كنا عيب، هذه وصمة عار إن أنا عندي هالمشكلة لي، وحتى حق أبنائي بالمستقبل هذه ترى أمهم مينونة كانت تروح تشوف طبيب نفسي. صح. شوفي يعني أنت متخيلة من كثر ما في معلومات خاطئة عن الموضوع هذا، موضوع الكرت اللي بالطب النفسي أصلاً مو صدق. يعني أنا واحدة اشتغلت بالطب النفسي كطبيبة وأتكلم وتدربت في الطب النفسي، عمري ما شفت هالكرت اللي الناس تتكلم عنه، الكرت الأحمر. إذا سامع فيه يقول عنده كرت أحمر. شنو يعني كرت أحمر؟ كنا كرت يعني مثل يميز المريض هذا كمريض نفسي. هذا كلام مو صحيح. الطب النفسي مستشفى المستشفى ثانية بالكويت، ملف مال وزارة الصحة تدخل، ونفس هذا الكرت الأصفر اللي مال المواعيد. فيعني ما له أي تمييز، بس هي المجتمع حط الوصمة والناس صدقت شيء أصلاً مو موجود. أوكي، طبعاً الحمد لله الحين إحنا عندنا وايد يعني أماكن الواحد ممكن يتعالج فيها بدون ما يروح المستشفى الطب النفسي. المستشفى الطب النفسي المفروض ينحط حق المراحل اللي تعتبر متقدمة وصعبة، اللي الإنسان يحتاج دخول للمستشفى. بس الحين المستوصفات فيها عيادات نفسية، فالواحد يروح يشوف طبيبة مال المستوصف ويقدر يصرف له أدوية. فهذا وايد تطور زين يعني الحمد لله، ما كان موجود قبل 10 سنين والحين وجد. عندك العيادات الخاصة متوفرة، حتى المستشفيات العامة قامت توفر خدمات نفسية. فيعني شايفة هذه كلها توجه يقلل من وصمة إن المريض مثل لازم يراجع بمركز تخصصي، نقول اسمه مركز الطب النفسي. الحمد لله الحين حتى مسماه تغير وصار مستشفى الكويت للصحة النفسية، اللي هو مسمى جداً يعني comprehensive أكثر، يعني يشمل مو بس الطب النفسي، علم النفس وعلم الاجتماع وغيرها من التخصصات اللي تشتغل لمعالجة المريض اللي يعاني من مرض نفسي. عرفتي؟ فالوصمة الحمد لله أنا شايفة يعني هالكلام، وما أقوله يعني مثل بس على قولتهم بس عشان أبي أوبتيمستيك أصير وبدون أي واقع. بالعكس الواقع قاعد يقول إحنا ماشيين باتجاه جداً إيجابي من هالناحية، إن الناس قامت تتكلم. ويعني شوفي أكبر دليل يعني رغبتك أنتي طيبة في إنك تعرفين أكثر عن الموضوع هذا وأعطيتيه مثل اهتمام في إن تخلينا جزء من العمل اللي قاعد تسوينه، لأن الوصمة قلت، الناس تبي تتكلم. خلاص لمتى إحنا كل واحد يمثل إنه I'm fine I'm okay، وإحنا عارفين إن هالمشاكل هذه منتشرة لدرجة إنه توصل 20% من أي مجتمع المرض النفسي. It's very common. أنت مريت في مرحلة اللي خلينا نقول أغلبت هالمشاعر على
حياتك واضطريتي إنك تاخذين بريك وأنتي تستشيرين أحد بالموضوع؟ أنا مريت، ويعني ما عمري أستحي إني أقول تجربتي، لأن بالعكس أنا أحس التجارب هذه تخلي الإنسان أقوى. قبل ما حتى أدخل الطب النفسي، يعني هذه التجربة عشان كذا أنا أحسها شوي كانت غريبة إني أنا هذا بهالمجال وما كنت عارفة شنو صاير معي. بعد ما ولدت بنتي زين صارت لي أعراض اكتئاب بعد الولادة، وما كنت عارفة إن هذه شنو، وقعدت تقريباً 6 أشهر أعاني من أعراض، منها بكي زايد، عدم القدرة بالمتعة، عصبية زايدة، نرفزة. وكانت في ظروف ما تسمح، إن كنت توني مسافرة عشان أبدأ دراستي، فيمكن الغربة وبدون أهلي بدون سبورت يمكن هذا زادها. بس اللي بقوله إنه حتى لو أنا طبيبة ومتخرجة من كلية الطب ودارسة هالشيء، هم كان الموضوع وايد سهل على نفسي إني أنا أشخصه. والحمد لله يعني استشرت وبلشت بالعلاج النفسي. كانت وقتها يعني احتجت إني أبلش جلسات نفسية، ووايد فاتني هالشيء بالعكس، فعلمني نفسي يعني، وزادني أكثر رغبة في إني أنا أدخل تخصص الصحة النفسية للمرأة. حسيت إنه يعني هذا الشيء غير إنه هو انترست جاي عن تجربة. يعني فعلاً لما المريضة الحين اللي أشوفها تعاني من اكتئاب الولادة وأقول لها أنا فاهمة إيش قاعد تحسين فيه، هو مو مجاملة، يعني قاعد أقول لها الكلام لأني أنا يوم من الأيام مريت بشيء جداً شبيه له. عرفتي؟ ومن بعدها يعني وايد أقدر شنو يعني اكتئاب، يعني شيء يشل الإنسان. رحت الاستشارة برا الكويت؟ إيه أنا كنت برا الكويت، كنت بكندا. حسيتي إنه يمكن أسهل لأن هناك متفاهمين أكثر من الكويت؟ والله شوفي يعني أكون واقعية، طبعاً الخدمات أكثر أكيد. يعني هناك بكندا الكونسلرز والسايكولوجيست يعني موجودين من ضمن حتى البولي كلينكس خلينا نقول، أو الفاميلي كير سنترز. عرفتي؟ فكسهولة للوصول إيه. بس ما أنسى يعني الجانب اللي هو يمكن معي أنا ما كان وايد بيج ديل، هو موضوع الكلتشر. يعني عرفتي الكلتشر واللغة، يعني مهما كان يعني اللغة الأم مالتك هي اللي تبين تعبرين فيها. إنزين حتى لو إحنا وايد زينين بالإنجليزي وكذي، إذا قاعد أحاكي أحد ما أقدر أعبر له باللغة اللي أنا أبي أبكي فيها، وأبي يعني أعبر عن نفسي بكل صراحة فيها، راح يكون في شوية بارير. وغير كذي لازم تشرحين الكلتشر وتشرحين حتى موضوع فرضاً الشرح مال إن إحنا عندنا أنفاس يعني هذا البارير. أقدر أقول إن لما أشوف أحد من نفس مجتمعي من نفس بيئتي يسهل الصراحة. فيعني يمكن فيها تعرفين البلس والماينس، يمكن كسيستم هناك أسهل، بس والاستيغما هم موجودة ترى يعني بالعالم الغربي. الاستيغما مالت المرض النفسي مو ممحية مرة واحدة يعني. بس أنا أشوف يعني يمكن هم فيها جانب شوية ثقة أو راحة، لأن الأجنبي ما يعرفني ولا راح يروح يسولف عني ولا راح يقول طيب عندها كذي هالمشاكل. لأن هذا شيء يعني أنا عن نفسي أخاف منه بالكويت. أنا ما أدري من بيروح يسولف. صح، يعني إحنا مجتمع صغير، فالخصوصية شيء جداً مهم. وايد ناس أنا متأكدة إن من الأسباب اللي يخليها ما تراجع هو موضوع الخصوصية. بس تعرفين لما توصلين مرحلة إن لازم تحطين الأولويات بالأوردر الصح. الخصوصية مفروض عمرها ما تكون قبل صحتك، يعني عرفتي، وراحتك النفسية. صح أنا ما أقدر أقول لك وأضمن شنو المهنية مالت الشخص اللي بتشوفينه، بس حال أي دكتور مفروض قسم إنه ما يصير إنه هو يكشف خصوصية المريض أو أسراره حق أي أحد. وهذا ما ينطبق بس على الطبيب النفسي، على كل الأطباء. بس هو الريسك فعلا موجود، بس مفروض البنفيت والفائدة من الاستشارة وايد تكون أكثر، إن أنت آخرتها رايحة تبين تتعالجين وترتاحين. وإذا هذا هو الأوبشن الوحيد اللي عندك سويه. لأن شنو بيصير الالترناتيف؟ شنو بيصير البديل؟ أعاني بروحي ولا أدخل على جوجل وأقرأ وأحاول أنا من نفسي أعالج نفسي؟ يعني هم هذا الطريق راح يوديك حق نتيجة ممكن تكون وايد أسوأ من الريسك اللي أنت خذيتيه. فهمتي شنو قصدي بهالموضوع؟ بس صح طبعاً إحنا نكون واقعيين، مجتمع صغير ونعرف بعض. وايد مرضى ترى ما يحبوني يوني عشان أنا كويتية. تخيلي يعني بالبداية صارت إنه والله سمعت الكلام يعني بالبداية صراحة مو شخص بنفسه قال لي، بس أسمع من السكرتارية إنه يسألون كويتية وجي لا خلاص يفضلون الأجانب.
أعتقد يعني على اللي شرحتيه يمكن أول 3 سيشنز بس وأنت تشيلين هالقيود والستيغما على أساس أن البيشنت يكون مرتاح ويبلش أنه يسولف. فإذا دورك مو حكم عليهم أكيد ولا صح من الغلط، شنو هو دورك في حياة هالإنسانة اللي عندها هالمشاكل؟ دوري أنا كطبيبة نفسية جداً جداً واضح ومحدد، أن المريض يدخل لي إنزين معاه شكوى معينة وأعراض معينة يشتكي منها. دوري أنا كطبيبة أشخص أول شيء، أشوف شنو حالته، هل هي مرض نفسي، هل هي اضطراب شخصية، هل هي مشاكل عائلية. إنزين لأن في أشياء من هذيل اللي ذكرتهم مو من تخصصي أعالجه، فيعني هم ما راح أعطي المريض أمل في إني أنا ترى خلاص أنا اللي بحل مشاكلك بالدنيا وبتطلع من هني حياتك تمام. لا طبعاً، أنا دوري جداً محدد. أنا دوري إني أعالج أمراض نفسية فقط. أنا لا يعني مو سوشيال وركر، يعني مو أخصائية اجتماعية اللي دوري أعالج علاقات، ولا دوري أعالج شخصية. أنا أعالج أمراض نفسية. وحتى إحنا عارفين إن الأمراض النفسية فيها لها درجات. إذا كانت بالبداية المرحلة البسيطة للمتوسطة، أحسن المريض أصلاً يبدأ بالعلاج النفسي عن طريق السايكولوجيست، مو معاي. أنا لازم أشوف الحالات اللي تعتبر more moderate to severe، الناس اللي مثل خلينا نقول أعطيك مثال عندهم بايبولر، مرض ثنائي القطبين، هذا مرض 90% لازم يتعالج بالأدوية، فلازم يشوف طبيب نفسي. المرض الناس اللي عندهم شيزوفرينيا، فصام، لازم يشافون. هذه الأمراض very biological. إنزين بس الناس اللي فرضاً كان عندهم child abuse وهم صغار وعندهم عقدة من الشيء هذا ويبون يتطرقون له، هذا شيء ما ينحل بالأدوية، هذا شيء بالعكس ينحل بالجلسات وينحل في الكلام. فأوجه المريض أقول له إنه يعني أنا هذا مو من تخصصي، بس أنسب إنك تشوف 1 2 3، أو لا أنت عندك المرض الفلاني وأنا كطبيبة أشوف أنسب إن نبدأ بالعلاج الدوائي وأنا راح أتابعك. فيعني فعلا ترى النظرة مالت أو التوقع، خلينا نقول الإكسبكتيشن اللي المريض عنده لما يدخل مكتبي وايد ترى واسعة، لدرجة إن في ناس أنا يعني فعلاً I feel bad إنه هو نطر الموعد ودفع له وياني وهو ما عنده أي فكرة أنا شنو دوري. إنزين هذا لأنه ما في وايد ثقافة عن شنو الطبيب النفسي. بعد وايد ساعات في مفهوم إن هذا الشخص اللي بيحلك كل شيء. لا طبعاً it's not، ما في أحد بالدنيا عنده القدرة هذه. فالطبيب هو أكثر اللي يشخص ويعالج، وبأغلب الأحيان يعالج بالأدوية. What's one of the challenges، وأنا ما بقول من الكيسز اللي زعلتي منها أو أثرت وايد في حياتك، بس it was challenging وإلى اليوم هي تشوفينها إنها يعني ما تنسينها، تذكرينها على طول؟ هي سؤال صعب لأنه وايد فيه. كل مريض صدقين، كل إنسان أود نصيحته، ما أحب أسميه مريض، كل إنسان يدخل عليه يأثر فيك بشيء أو الثاني. طبعاً في حالات تحسين فيها يمكن أشياء حساسة أكثر تضغط، أو على قولتهم يضغط على الوتر الحساس عندك أنتي. إنزين شيء شبيه لطفولتك، ممكن تكون أم مثلك عندها طفل من نفس أعمار، يعني في أشياء إحنا مهما كان بشر يعني راح you will relate. بس في عندي حالة أنا وايد أحب، يعني أنا وايد فخورة فيها زين، لأني مشيت معاها من الأول والحمد لله. هي اليوم صار لها تقريباً فوق 18 شهر متعافية. هي مشكلتها الأساسية إدمان وتعاطي، وبلشت معاي من قبل ما حتى هي تكتشف أن عندها مشكلة الإدمان من تقريباً 2016، ومشينا مع بعض وانتكست وردت وكانت عندها رفض حق علاجي. وبعدين وصلنا لمرحلة لا خلاص اللي اضطرينا أنها تدخل المستشفى، ودشت المستشفى. وحالياً وهي سوبر ومبطلة صار لها 18 months، وهي كل شهر، أنت عارفة المدمنين بالزمالة مالت التعافي مثل أمريكا، ترى تعرفين الA meetings والNA meetings، وبالكويت عندنا هالشيء وجدا ناجح. فكل شهر يعطونها تشيب أن she's completed. فخلصت 18 months which is a very big milestone. يوم هذا حط لها كيكة وكذي، وهي she dedicated it for me. زين، وهذا شيء يعني كان
من أحلى اللحظات يعني صراحة، إذا تحسين إن أنت كنتي جزء من تجربة إنسان ورحلة للحين الحمد لله ناجحة. إنزين، وعطتني one of the chips اللي هي أخذتهم I think the 6 months one. فدايما هذه الإنسانة قريبة لقلبي يعني، لأن أحس إن طبعا هي she did all the work، بس تقول كلمة و I believe her فيها، إن تقول إن أنت من أوائل الناس اللي believed in me إني I can do it، اللي وقت اللي أهلي فقدوا الأمل إني أنا راح أصير زينة، عرفتي؟ فهذه الأشياء يعني على كثر ما رحلتها كانت فيها ups and downs وصعوبة، بس شفتي الريورد اللي يجيلك آخر شيء أحلى مكافأة إن أحد يقول لك هالكلمة هذه يعني. إيه أنا يعني وايد فخورة فيها. أنا ليش أسألك سؤال؟ لأن أنت ويور بروفيشن بالذات الكارديولوجيست إذا مو أون كول في واحد تاني أون كول، صح. بس أنت لما يكون عندك بيشنت دكتور ريليشن شيب والبيشنت ما يبي أي دكتور، يبيها هي، لأن هي تعرف شنو مشكلتي، أبيها الحين يعني. إذا لا سمح الله أحد سويسايدل ما حد غير مريم يقدر يحاكيها. يس هو شوفي، هو السيستم الصح إن لما الإنسان يكون بأي سيتويشن خطر وذر على نفسه أو على غيره، مفروض ما يعني يعتمد على طبيبه اللي قاعد يراجع معاه بالعيادة الخاصة أو بالعيادة الأوت بيشنت، لأن العيادة الخارجية أو الأوت بيشنت is more for شنو stable cases. الإنسان لما يوصل مرحلة إنه he's at risk مفروض يروح الإمرجنسي روم. أوكي، بالإمرجنسي روم راح يشوفه الدكتور الخفارة. إنزين، صح ما يعرف حالته، ما راح يدخل بتفاصيل، ولكن he will manage him at least for that 24 hours لحد ما يطلع النور ويوم working hour اللي they can reach me. هذا السيستم الصح. العلاقة ما بين الطبيب النفسي ومريضه very unique، مثل ما ذكرت قبل شوي، يصير في نوع من الاتاتشمنت. المريض يبي فلان لأن أنت تريحني، فهمتيني؟ بس واقعياً هذا الشيء غلط، لأنه يعني إنزين وتف الدكتور هذا كان بإجازة، هل الشخص يذبح نفسه؟ أكيد لا. يعني لازم يكون في option مفتوح 24 hours حق المريض اللي هو at risk، وهذا هو الإمرجنسي روم. You know, it's okay. أنت راح تروحين في شيء يمكن بيعطونك شيء هديك، ترى it's until the next day. بعدين يقدرون يتواصلون مع your regular doctor، بس expectation إني أنا أقدر أوصل حق الدكتور بأني time، هذا not realistic. أكثر من مرة كلمتك وسولفنا وكذي، أنت you were adamant كنتي تبين تركزين على إنك تبين تشيلين الستيغما من المرأة إنها تروح she seeks out help. ليش خذيتيها كأنها ميشن إن هذا اللي أنا أبي أسويه، وهذا فعلا اللي قاعد تسوينه بالسوشيال ميديا الحين. عندك حتى شابات يطلعون يقولون إحنا كان فينا وصار، ويحطون their experiences لأنه أقرب حق اللي تسمع إنه أوكي هي سوت ومني، مو قاعدة أشوف شيء يعني واحدة أجنبية، قاعدة أشوف كويتية وعايشة معانا. صح. فليش كان وايد ضروري بالنسبة لك؟ لأن أحس إن تعرفين لما تحترين على حد، يعني فعلاً يعني أنا أقدر أقول إن من تجارب مرضاي الشيء اللي حرني إن how late they come. يعني ناس تعاني أشهر، في ناس تعاني سنين. إنزين هذه كلها من حياتهم وعلى حساب عيالهم وعلى حساب أشياء ثانية خسروها. ليش هذا كان لأنه ما كان في وعي، كان لأنه يمكن مترددة، خايفة حد يقول عنها. فأنت مجرد إنك بس تساعدين أحد إنه يستوعب ترى it's not مثل ما تتخيلين، بالعكس كان فلانة جت وعالجت وكذي. تخيلي you saved how much time. يعني أنا عشان كذي أحس إن ساعات أقول إنزين أفهم، يعني في أمراض بعيد الشر يعني هي already very serious، والإنسان يا متأخر بسبب إن المرض مو واضح. تعرفين تسمعين عن فلان got diagnosed آخر مراحل الكانسر، إنزين بس هو المرض كذي طبيعته إنه ما له عرض. بس أنا قاعد أتكلم عن ناس اللي تعاني من الاكتئاب والقلق والوسواس وكذي، وقاعد يعانون يعني silently لأن خايفين من نقطة أصلاً مو صج، إنه والله أحد يتكلم عني ولا أخاف يأخذون عيالي، ولا هذا ترى نوع من مثل ما قلتي هي وصمة بس يصير نوع من الميث ينتشر، رومر أو يعني كلام غير حقيقي وينتشر والناس تصدقه. إنزين الأوبوزيت is very true، إن ترى الهلب موجود، ناس راحت وتعافت وصارت زينة، لا انفضحت. بالعكس أنت شفتي، يمكن دخلتي الإنستغرام شفتي إن في ناس قالت تجربتها openly وقالت أنا منو، وفي ناس قالت ماني قايلة أنا منو. بس هو مو الموضوع مو عن أنت منو،
شنو تجربتك إنزين وشنو صار معك. This will touch another person فيعني أنا أحس إن الجول هذا حطيته مو لأنه يعني ما حد فكر فيه، يا فعلا من تجارب ناس شفتها، وأنا حسيت هذا أكثر شيء ضايقني، إنه معقولة بهالوقت إحنا عايشين بزمن إن الشخص يعاني ممكن توصل لسنين والعلاج موجود وما يعرف شلون يوصل له. لا، لازم يسمع إن في ناس قبله وإن في علاج، وما بيسمع من دكتور. يعني صراحة ما بيسمع من دكتور، لأنه ادخلي يوتيوب وكتبي محاضرة عن الاكتئاب راح تلاقين دكتور يتكلم. You will not be touched بنفس الطريقة لما تسمعين أحد. يعني هذه يعني تعرفين إيش كثر personal، هذا أكثر شيء يلمس الإنسان. فالحمد لله يعني بالعكس تعرفين وايد أنا ما كنت متوقعة إنه راح يكون في ردة فعل إيجابية. فيش كثر ناس يعني حست إن أنا نفس الشيء، أنا حسيت بهالشيء، أنا لما سمعت فلان حسيت إنه هو مر بنفس تجربتي. يعني كان مثل تعرفين فيش السايكل، بس بطريقة جدا يعني إيجابية، واحد يساعد الثاني بدون ما يعرفون بعض. فالحمد لله. أنا الحين قاعدة أسمعك وأنا عندي قلق صار لي سنين قاعدة أعاني من هالشيء. شنو خطوتي الأولى؟ أول شيء خطوتك أنت أوريدي سويتيها، إن أنت معترفة أن عندك قلق وعارفة أن هذا شيء مو طبيعي. خطوتك الأولى أنك أنت تستشيرين أحد متخصص بالمجال، ما يفرق تشوفين سايكولوجيست ولا سايكايتريست يعني صراحة، لأن إذا كان علاجك عند السايكولوجيست بتكملين معاه، وإذا كان تحتاجين أدوية مفروض يحولك على أحد. بس فعلاً الخطوة الأولى أن ما تنطرين على نفسك وتروحين تشوفين شخص متخصص يساعدك في الرحلة أو الستيب الأولى في إنك تعالجين نفسك، لأن القلق هذا مرض يعني ولا علاج. من أروح له؟ ما أعرف من أروح له، منو أثق فيه؟ يعني أنت قصدك إنه recommendations by name؟ مو recommendations by name، بس إنه هل أروح الخاص عموماً أو ولا أروح جهة معينة حكومية أوكي. ولا شنو أبي أمسك طريقي يعني شلون؟ أوكي. إحنا الحين الحمد لله بالكويت بالمستوصف عندنا عيادات خاصة، عيادات خارجية نفسية. فيعني دكتورك مال المستوصف ممكن هو يكون أول خطوة لك في إنه يشخص، وإذا يقدر راح يعالج. إنزين، وفي بعض المستوصفات لها حتى أخصائيين نفسيين كاونسلرز سايكولوجيست بالمستوصف. هذا حق الناس اللي تبي تروح الحكومة، اللي يبون يروحون الخاص. يعني السوشيال ميديا I would say هي أكثر مجال ممكن تسوين سيرش زي وتلاقين العيادات الخاصة، لأن للحين إحنا ما عندنا، مع أن الحين قاعد تصير في applications اللي تصير دكاترة كلهم من one application you can search وكذي. إنزين، بس يعني الهلب موجود بالقطاع الحكومي بالخاص. إذا الإنسان ما قاعد يعاني لدرجة إنه قاعد يأذي نفسه أو إنه يحتاج دخول المستشفى، ممكن مثل ما قلت يروح مستوصف في عيادات نفسية أو يروح عيادة خاصة. فترى الأوبشنز موجودة وايد، وآخرها ترى الطب النفسي، آخرها المستشفى مو أولها. فيعني ما له داعي أقول أنا ما أبي أروح أفتح ملف بالمستشفى. من يبطل المستشفى أصلاً؟ يعني أنت تقدرين تروحين مستشفى مبارك، الدكتورك مال الباطنية يحولك على العيادة النفسية. نفس الشيء بالأميري، بالجهرة، بالفروانية. هذه الأشياء ناس وايد في ناس ما عندهم فكرة عنها. فالحمد لله لا، هو متوفر. بس أهم شيء إنه يعني أنا ما أفتكر في صعوبة بالكويت إن الواحد يعرف وين، إذا سأل راح يلاقي. إنزين، بس هو الجرأة وبنفس الوقت العزيمة على إن الإنسان ياخذ هالخطوة. هاي دائما أصعب خطوة. يعني أنا أوكي لقيت، الحين لازم أروح، مو بس كافي إن لقيت. شكراً دكتورة مريم. الله يسلمك. Thank you for being here and accepting the invitation. My pleasure. Thank you. تسلمين. طيب.